وبعدين في المصايب دي. ودي انت كنت وين الايام اللي فاتت دي كلها؟ ما انا. يعني انا يا ولد. خلاص يا بابا، انا حقول لك اي حاجة. هوريني انت ليش ما جيت البيت 3 يوم؟ اول شي ده كل اللي حصل، وانا ما بقطع في اي كلمة قلتها. وريت الشرطة؟ يا الشرطة دي ما جات في بالي عديل كده. يعني انت ما وريت الشرطة؟ هاي ما وريتهم. خلاص ما توريني، انا عارف اعمل شنو كويس. هتعمل شنو يا بابا؟ ما يخصك انت. كيف يعني ما يخصني؟ هم كانوا داير يخطفوني انا داير يخطفوك انت. عادي، انت امشي العب بالتليفون ولا امشي العب كورة ولا اعمل اي حاجة، لي الموضوع ده بس. ما في قراية عديل كده ولا شنو؟ شكلك ناسي نفسك في اجازة. ايوه صح، انا في اجازة. خلاص، انت عارف الرئيس ده؟ لا والله ما اعرف اسمه، لكن هو جنب اللفة عنده قهوة. يعني ده حيطة؟ ايوه يا بابا، اللي انت ماسكها دي هسه حيطة. يا غبي، انا قصدي لك سيد القهوة ديك اسمه حيطة. اه فهمت. هسه انت هتعمل لها شنو؟ يا ده انا قلت لك ما يخصك، امشي اعمل اي حاجة بس ابعد من الموضوع ده. خلاص ما امشي معاك حتى. ما تمشي اي حتة، كان ما بعدت من الموضوع ده الا اكفتك. لا لا لا، ليش شنو؟ انا حابعد من الموضوع ده عديل كده، لكن لو واحد من عياله جاني انا ما حارحمه. ما هسه دي انا قبل ما اوصل البيت كفلت اتنين من هما كانوا داير يخطفوني، لكن انا كفتهم بس وجيت هنا طوالي. يا انت كداب، لو هما الاتنين مع بعض والله هيمسحوا بيك الارض. لا يا بابا، هما ما كانوا مع بعض. اول شيء انا مشيت البحر لاقاني الواد زيزو، كفته وجيت. وانا لما جيت جنب البيت الواد بعرفه جاني، فكفته هو كمان وجيت هنا. وهسه انت كان مشيت سألت حيطة ذاك هو حيقول كده. هما اللي شنو كان داير يخطفوك؟ تقريبا كده كان داير يطلبوا منك فدية. انا جايك يا حيطة. لا لا، استنى يا بابا، ما تتهور. تعال اول شي اخد الطبنجة بتاعك من جوا. ومنو قال لك انا محتاج طبنجة؟ الله يرحمك يا عم حيطة. يا حيطة تعال ليك الراجل. مالك يا عبد الله؟ ده تعمل لي سمعة كعبة في القهوة ولا شنو؟ لا، انا ده اعلمك الرجولة كيف. يعني انت قايل نفسك هتبقى راجل لو خطفت ولا الصغير؟ لا لا اخويا، في عمرك انا ما راجل. خلاص انت الراجل يعني؟ هسه هروح نشوف منو الراجل. يلا، والراجل يغلب. يلا. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. تسلم يدك يا بابا. اسم الله عليه واسم الله عليه. اسم الله عليه اسم الله عليه. اسم الله عليه واسم الله عليه. اسم الله عليه اسم الله عليه. ده هسه مجرم الحلة. بس في حاجة، لو احترمت نفسك عجبك منظرك ده؟ معلوم منظري انا معاه كويس هسه. خلاص مالكم ده تضحكوا؟ عشان انت راجل ما عندك كرامة. فهذا شفت ابوي عمل شنو؟ اي والله كفت لك عمك حيطة ده كفيت. انا ينزل بس يتراجل لك، بس وريني. راح تلعب من ماليشة؟ راح، لكن انا حغلبك. انا شوف. يا ده شنو الشراب دي؟ انا عرفت اوضتك انت ما اوضتي. خلاص كان مشيت اوضتك انت كيف؟ يلا انت تعرف تتكلم ببطنك؟ يا زول انت شفتني انا اتكلمت؟ يا دي انت لو ده تخوفني انا ما بخاف. يا اخي انا على وشك انا ما اتكلمت، الشراب اتكلم براو. يا اخي الشراب شنو انتوا اللي ماسكين فيها دي؟ انا عفريت يعني ما واضح؟ وانت داير مني شنو؟ انت بس؟ انت جيت اوضتي يعني دايرني انا؟ لا لا، ما دايرك انت، انت الدايرني. قصدك شنو؟ رايكم شنو يعني حتى لا نبقى اصحاب؟ يا بجد؟ راس مالك شغل تخوفني يا. والله انا قايلك جاي تقتلنا. لا والله ما كان قصدي. ياسين مالك؟ ده داير صاحبنا، ما تخاف. احلف. والله العظيم. ما هنتعرف ولا شنو؟ لا لا طبعا. يلا انا اسمي علي وده اسمه. لا لا استنى. انا ياسين يا سيد العفاريت. انا انت لسه ما عرفني اسمك. انا اسمي جاموني. عاشت الاسامي يا استاذ جموني. خلاص يا سجني. داير شنو يا علي؟ تعرف تلعب من ماليشا؟ فاضل انت اللي تتكلم مع البطل العالمي في لعبة مانيا. لا لا، اسمها من ماليشا. لا، انا ما بختصرها، بقول منيشة. يا اخي، ولا اقول لك جلينا من اللعبة دي، راح نمشي نمرق. نمرق نمشي وين؟ راح نمشي القهوة جنب الناصية. خلاص، راح نمشي. يا عم حيطة، يا عم حيطة. يا انت عم تكورك مالك؟ هوي هوي، هسه انا ما قاعد اقول عمو معاك، قاعد اقول حيطة حاف. يعني انت جنيت قاعد تتكلم معانا كده؟ لا، ما جنيت، وبعدين في حاجة لو اتكلمت معاك كده؟ هادي، احترم نفسك قبل ما انفضك هسه. يا ترى انت نسيت الجلدة بتاع امبارح ولا شنو؟ والله ها مكالمة واحدة مني لي ابوي هتزعلك مرة واحد. خلاص، هسه انتوا دايرين تشربوا شنو؟ انت عندك شنو هنا يتشرب يا عودي حيطة؟ يا علي، يا علي. نعم يا جمندي. الزول ده عمل لك حاجة ولا شنو؟ يا اخي، الزول ده كل ما يشوفني يديني كف، والله رزقت منه، الحمد لله ذاته امبارح ابوي كفت فيت. يعني هسه انت ما هتسلم، ده هتاخد تارك بس. بالظبط كده يا جمني. خلاص، كمل كمل. يمني منو ده يا زول؟ انت لا تتكلم الهوا. معلش خلاص، ما انت جاهل، نعمل لك شنو؟ يلا امشي يا جنى، اعمل لنا شاي بلبن. جنى؟ عادي عادي. يا زول، انت مالك حقها كده؟ يا زول، حقها شنو؟ يا زول، انت اول ما تمرق من البيت ده هتم خدودك الاتنين عشان ما تلاقي يده جايك زي الرصاصة. عايز صح، ذكرتني والله، ما تنسى تعمل لي لبن زيادة ونعناع يا حيطة. حاضر حاضر. آه، راحة نفسية، ما قلت لك؟ صدقتني هسي.